أضرار النظر الحرام أنه ينزع من قلبك التلذذ بالعبادات، فتقرأ القرآن وأنت لا تشتهي، وتصلي وأنت لا تشتهي، وتذكر الله وأنت لا تشتهي، تصلي الوتر وأنت لا تشتهي، تفعل كل العبادات منزوعة اللذة والحلاوة. والإيمان له حلاوة، قال النبي صلى الله عليه وسلم: ذاق حلاوة الإيمان. وفي حديث وفي لفظ: ذاق طعم الإيمان، فله طعم وله حلاوة وله لذة ذاقها الصائم. فتجد أن الإنسان إذا مسك المصحف يتلذذ بقراءة القرآن، وربما يقشعر جسمه عند الآيات، وربما يرق قلبه عند الآيات، وربما تدمع عينه. السؤال: أنا وأنت لماذا ما تدمع أعيننا عند قراءة القرآن؟ السبب لأنك فاتح باب الحرام. باب الحرام، تنظر إلى الحرام، تنظر الحرام. ولهذا كثير من الشباب الآن مثلا عند الأذان: يا ناس خلونا نروح نصلي. قال: تو أذن، صح؟ هو ما يبغى يروح، مو قضية إنه توذن، هو ما يبغى يروح، هو مشتهي. شفت المجبور على فعل شيء ما يبغى يروح. فإذا أقيمت الصلاة جاء مسرع وصلى وخرج أول واحد من غير استشعار، من غير شيء. اسأله، قل له: أنت لذذت بالصلاة ولا لا؟ صلاتك هذه اللي صليتها هل حسيت خشوع؟ هل حسيت طمأنينة؟ الجواب لا. فهذا أول ضرر، وهو ضرر خطير جدا، وهو أن الإدمان على النظر الحرام من غير محاسبة ومراجعة نفس ومن غير توبة إلى الله سبحانه وتعالى ينزع منك الرغبة أو اللذة في فعل الطاعات. فتجد أنك تفعل الطاعات، نسأل الله السلامة والعافية، ما لها أي تأثير على القلب. تبغى ترتاح بالصلاة ما ترتاح، تبغى ترتاح في قيام الليل ما ترتاح، تبغى ترتاح في سنة الضحى ما ترتاح، تبغى ترتاح في قراءة القرآن ما ترتاح. وهذا الضرر احفظوه عندكم لأنه مهم. فكلما وجدت من نفسك أنك ما تتلذذ بالعبادات عموما، راجع نفسك مع إيش؟ مع النظر.